السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم خوتي في هذا الفيديو. هذا ان شاء الله يكون يدوز مزيان بخير وعلى خير. هذا اول فيديو ان شاء الله في هذه القناة، نحاول ان شاء الله نديرو اللي في جهدنا باش يدوز بخير ان شاء الله. في هذا الفيديو ده غادي نتريطيو ليستولوجي عفوا. رجع بعدا ندير الليزر. فوالا. ليستولوجي هو واحد العلم كيدرس لينا الانسجه تو سامبلومون بلا ما نعقدو في الامور. ندوزو شنو هما هاد الانسجه لي تيسي كتسموا لي تيسي. لي تيسي هو واحد ستركتير، واحد الشكل اللي تيكون ما بين لي سيلول ولي زورغان. لي زورغان بحال لو فوا، لو غان، اكسيتيرا، لي ستوما. هادو كيتسموا لي زورغان. لي تيسي هما واحد ستركتور ما بين لي سيلول ولي زورغان. يعني بحال تقول لونسومبل ديال لي تيسي كيعطيونا واحد لورغان، ولونسومبل ديال لي سيلول كيعطيونا تيسي. يعني التيسي اللي بغينا نعرفوها هي واحد لونسومبل، هي واحد مجموعه ديال الخلايا كتكون مترابطه مع بعضياتها كتعطينا تيسي. كتكون سومبلابل، تكون متشابهه بطبيعه الحال، وكتكون عندنا نفس لوريجين، تكون عندنا نفس لا فورم. كاين دي زيكسيبسيون، وكاين تتكون عندهم نفس الفونكسيون. هادو تيكون مجموعة كيتسموا لينا تيسي. وعاوتاني لي زورغان، لورغان مع لورغان كيعطيونا واحد لاباغاي، باغ اكزومبل لاباغاي ريسبيراتوار. ندوزو شنو مور هادشي موراه كان غنشوفو واحد دي زيكزامبل على شنو هما لي تيسي. لي زيكزامبل على لي تيسي عندنا اون برينسيبال ربعه ديال لي تيسي كيما غنشوفو في الديابو اللي من مور هادي. عندنا لي زيكزامبل ديال تيسي ايبيثيليال، عندنا لي تيسي كونجونكتيف. بلا ما تعقدوا الامور احنا غنشوف كل وحده بوحدها. عندنا لي تيسي ميسكولار، وعندنا لي تيسي نيرفو. هنا الا شفتو تيسي اديبو داخله مع تيسي كونجونكتيف. ندوزو في الديابو اللي من مورا هذا شنو كاين لي تيسي ايبيثيليال. لي تيسي ايبيثيليال غنشوفو فيه جوج انواع ديال لي سيلول. كاين لي سيلول غيفيتمون، كاين لي سيلول غلوندولار. لي تيسي كونجونكتيف غنشوفو فيها لي فيبر، غنشوفو لي سيلول اوسو، لي سانغين، ايباتو ايمو بويتيك. عندنا لي تيسي موسكولير، كاين ثلاثه الانواع ديال لي سيلول. كاين لي سيلول سكوليتيك، ميوكارديك، ليس. ولي تيسي نيرفو راه كاين بيان سور لي سيلول، كاين لي نورون، وكاين لي سيلول غليال. ندوزو حنا نشوفو هادشي بالديتاي ان شاء الله. ندوزو اول تيسي غنبداو بها هي لي تيسي مسكيلار. نرجعو اول حاجه غنبداو بها هي التيسي مسكيلار. لي تيسي مسكيلار كما قلت لكم عندنا لي مسكل سكوليتيك ستريي، هما هما هادو العضلات اللي كيكونوا في العضلات. هاد لي سيلول هادو تيكونوا في العضل، تيكونوا في اليدين، تيكونوا في الرجلين، تيكونوا في، المهم راه معروف العضلات فين تيكونوا. لي مسكل فيسيرال ولا ليس، هما اللي تيكونوا في الامعاء، اللي تيكونوا في لي زورغان كرو بحال الانتستان كريل، بحال المعي الرقيق. الانتستان تيكون فيه لي مسكل ليس. كاع لي زورغان كرو فيهم لي مسكل ليس. وعندنا لي مسكل كاردياك، راه بيان سور راه كاينه في الكاردياك، راه معروفه من السميه ديالها. ندوزو لي تيسي، حنا مازال في لي تيسي مسكيلار. لي تيسي مسكيلار ستريي، هادي واحد مقطع عمودي. هادي كوب لونجيتيدينال افقي. لونغ اي غراند سيلول مولتي نوايو، بمعنى انهم طوال وكبار، وعندهم عندهم الميلتي نوايو، يعني لي نوايوم بزاف، لي نوايوم بزاف عندهم. المسكل كاردياك كاين لي سيلول مسكيلار ايريغولي ما مرتبينش، ايريغوليرمون يغامي متشعبين متشعبين. هاهما الشكل ديالهم كيفاش دايرين. يعني الا درتو لا كومباريزون ما بينهم وما بين لي مسكل ستريي، المسكل ستريي راه هي المسكل سكوليتيك. لي مسكل ليس هما لي مسكل غامي في اي اون فورم فيسو، كيكونوا على شكل فيسو. ما عرفتش بالعربيه شنو شنو هما فيسو، ولكن بحال هكا طوال.
الوغ ندوزو للتيسي نيرفو. فوالا لي تيسي نيرفو كيتكومبوزا من جوج ديال لي سيلول نيرفوز اللي هو لي نورون، عقلو مزيان، واللي لي سيلول غليال، وكتسمى عاوتاني هاد لي سيلول ديزولي لي سيلول غليال كتسمى غليوسيت. فيما تسمعوا غليوسيت راه هما لي سيلول غليال تابعين لي تيسي نيرفو. و لي زيكزامبل ديال هاد لي سيلول هادو هما استروسيت، ميكروغلي، اوليغودندروسيت، وهذا نورون. هادو بوحدو وهادو بوحدهم. حنا نشوفو كل دور ديالو، كل سيلول شنو الدور ديالها. الوغ لي سيلول غليال شنو كدير لينا؟ يعني هي كتعاون النورون حنا عارفين وكيدير لا ترانسميسيون ديال لانفلي نيرفو. كي ما عرفتش كيفاش نشرحها بالعربيه. كيحول لينا ولا كينقل لينا السياله العصبيه، كيحول لينا السياله العصبيه. هذه هي المهمه ديال النورون. بالنسبه للسيلول غليال كيعاونوا النورون فاش في النوريسون، كيعطيوه التغذيه، السوتيان اي بروتيج، كيدعموه وكيحميوه. لي زيليمون كيليمينيو لي ديشي، وكي اكسيليريو لا كونديكسيون نيرفوز، يعني كيسرعوا من هذيك السياله العصبيه باش توصل في واحد الوقت اللي هو وجيز. هادو هما الدور ديال لي سيلول غليال مع النورون. هادشي راه ماشي اون ديتاي، حيت راه كل تيسو راه فيها كور على قدو، فيها درس على قدو. المهم حنا نحاول نشوفوا كل تيسي الريزومي ديالها، والا كان الا عجبكم الشرح ديال هذا نحاولوا نتريتيو كل تيسي وبوحدها. ندوزو لتيسي ايبيثيليال. الوغ تيسي ايبيثيليال هي جوانتيف، هادي خصكم تعقلوا عليها مزيان. كاين واحد الكونتاكت بيناتهم، يعني تيتواصلوا فيما بعضياتهم. هاد ديسموزوم جوانتيف يعني كيطرا لا كومونيكاسيون. هاد ديسموزوم بليس جونكسيون سيري، هادو لي تيب ديال الكومونيكاسيون. لي تيب عقلوا عليهم، لي تيب ديال الكومونيكاسيون حنا نشوفوه. ريبوز سور ان ممبران بازال، يعني هاد لي سيلين ديزولي هاد لي سيلين ابيثيليال بحال تقول كيجلسوا على واحد لا ممبران بازال. هنا نشوفوا واحد الشيما، هي عباره على كوش غليكوبروتيين افيك ان تيسي كونجونكتيف اون ديسو. يعني كاين لي سيلين ابيثيليال الفوق، من تحتها كاين واحد ممبران بازال اللي عباره على هو غليكو بروتيين، يعني كيتكون من الجليكوز ولي بروتيين. وتحت من هذاك الممبران بازال كاين تيسي كونجونكتيف. شنو عاوتاني واحد الخصائص ديال هاد التيسي ايبيثيليال؟ نو فاسكولاريزي، يعني ما فيهمش لي فيس سانغين، ما فيهمش العروق الدمويه، ما كيدوزوش منهم العروق الدمويه. ولكن كيفاش كيطرا لهم لا نيتريمون، كيفاش كيتغداو هاد لي تيسي هادو اللي ما كانوش فيهم العروق الدمويه. الوغ كيتغداو عن طريق لي تيسي كونجونكتيف، سوا لي نيتريمون اولا الاكسجين باش يديروا لانسبيراسيون ديالهم. وعندهم دو فونكسيون، اولا كاين الارجح نقدروا نقولوا كاين دو تيب ديال لي سيلول اللي هما غيفيتمون و غلونديلير. رجعوا ركزوا معايا مزيان، بقاو مركزين معايا. الوغ ها الشيما اللي قلت لكم، فوالا هادو هما لي سيلول ابيثيليال. هذه لي سيلول ابيثيليال، هذا هو الممبران بازال. على من كترا يعني على تجلس ريبوز سور لا ممبران بازال. هادو هما لي تيسي كونجونكتيف، هنا فين كاين لي فيسو سانغين. هادو هما اللي قلت لكم لي جونكسيون. كاين لي جونكسيون اديرون، جونكسيون سيري، كاين ديسموزون، كاين بزاف ديال لي جونكسيون. الوغ هادو لي كومبوزون ديال لي سيلول راني نوايون ريتيكولوم اندوبلازميك اباري دو كولجي. راه معروف هاد لي كومبوزون ديال لي سيلول. هاد اللي كتشوفوهم هنايا هادو سميتهم على ميكروفيلوزيتي. دابا نشوفوا الدور ديالهم في هاد الديابو اللي جاي. دوز. الوغ هاد الديابو هذا كيشرح هذا لانتيستان غريل كما قلت لكم قبيله، ان لي تيسي ابيثيليال تيكون في يعني اللوكاليزاسيون ديالهم في لابو او في الانتيستان غريل، او المهم لي زورغان كرو.
لي زورغان انترن كرو. باغ اكزومبل هنا عندنا لانتيستان غريل. هاد لانتيستان غريل الا شفتو هنايا هو كرو، يعني لا لوميير انتيستينال، يعني الفراغ اللي كاين وسط هاد المعي الرقيق. حنا درنا واحد الغرونديسمون ديال هنايا. ها هما لي سيلي ايبيثيليال كما تتشوفوا. هادي سيلي ايبيثيليال، هادي سيلي ايبيثيليال، هادي سيلي ايبيثيليال اكسيتيرا. الوغ هنا غيكون لا ممبران بازال، هنا ما دايرينوش. شنو اخر؟ هادو لي ميكروفيلوزيتي اللي قلت لهم. الدور ديال هاد الميكروفيلوزيتي هي لابسوربسيون ديال لي نوتريمون، لابسوربسيون ديال لي نوتريمون. ها هما كي تشوفوا هنايا. يعني بيان سور حنا عارفين ان لا نوتريسيون كطرا لها الديجيسيون في ليستوما، كتبدا بعدا في لابوش تدوز ليستوما، والابسوربسيون ديال لي نوتريمون تيكون في الانتيستان غريل. الوغ الدور ديال هاد الميكروفيلوزيتي هي لابسوربسيون ديال لي نوتريمون. كنتمنى تكون الصوره واضحه وما كاينش شي اشكال، ولا كانت شي حاجه ما بيناش نعاودو نشرحوها ان شاء الله. الوغ ندوزو ربما شي تيسي وحده اخرى. لا قبيله شنا في لانتيستان غريل، هادي في لابو. ليبيثيليوم دو لابو هي ليبيديرم. شكون هي ليبيديرم؟ ليبيديرم هي لا كوش اكسترن دو لابو. حيتاش لابو ماشي فيها غير، فيها 3 كوش اون برينسيپال. فيها ليبيديرم، فيها لو ديرم، فيها ليبوديرم. هادو 3 ديال لي كوش كيتسموا لابو. وليبيثيليوم دو لابو هو ليبيديرم، هي يعني هي لا كوش اكسترن، والديرم هي لا كوش انترميديير، و ايبوديرم هي لا كوش انترن. الوغ غندوزو دابا ليبيثيليوم غلوندولار. حنا قلنا قبيله دابا شنا هادشي اللي شنا ليبيثيليوم دو ريفيتمون. ليبيثيليوم غلوندولار هما لونسومبل ديال لي سيلول، هي مجموعه ديال الخلايا كي إلابور، يعني كيفرزوا يسيكريتي ان سيكريسيون، كيفرزوا لينا واحد المواد. بحال هاد المواد اللي كيفرزوا لينا سيور، يعني العرق ولا الميكوس، المخاط، لي زونزيم. هما الانزيمات راه باينين. الوغ هاد لي سيلول هادو اللي كيكونوا لينا تيسي ابيثيليوم غلوندولار، كتكون وحده ولا بليزيور سيلول غروبي اون كانال، كيكونوا على شكل قناه. وفيهم جوج ديال الانواع. هاد القنوات هادو ديال الغلوندولار، كاين اكزوكرين، يعني انت تسمو اكزو يعني لا سيكريسيون اكسترن، كي بحال العرق، يعني سيكريسيون ديال السيور تيكون اكسترن، خارج على لا اكزامبل اللي هو الجلوند سيدو ريبار اللي كيسيكريتيو لينا هاد لي جلوند لي سيور. وساليفير، لي جلوند ساليفير هما كيسيكريتيو اللعاب لي ساليف. وعندنا التيب الثاني اللي هو لوندوكرين اللي كيكون فيه لا سيكريسيون انترن. لا سيكريسيون انترن يعني فيما تسمى لا سيكريسيون انترن يعني في لو سون، دون لو سون. باغ اكزومبل تيرويد او لي سورينال، لي غلوند سورينال. لي غلوند سورينال هما اللي كيسيكريتيو لينا الادرينالين اللي كيكونوا فوق لي غا. الوغ غندوزو دابا لي تيسي كونجونكتيف. ركزوا معايا مزيان في هاد لي تيسي كونجونكتيف. هاد لي تيسي كونجونكتيف لي شويه ماشي حتى لهيه، اللي هي شويه مشربكه. لي زيليمون دي تيسي كونجونكتيف، يعني مناش كيتكون هاد لي تيسي كونجونكتيف؟ هما لي زيليمون سيلولير. اكزومبل بلازموسيت، ماستوسيت، لا لي فيبروبلاست لا، اديبوسيت هما لي سيلول الخلايا الدهنيه. ماكروفاج، ليمفوسيت هما عاوتاني من تيسي ديال تيسي كونجونكتيف. كاع لي سيلول روج، يعني اريثروسيت ولوكوسيت، هادو كلهم كيتعتبروا من لي تيسي كونجونكتيف. وعندنا لي زيليمون فيبرو. لي زيليمون فيبرو بحال لي فيبر الاستيك، لي فيبر دو كولاجين، لي فيبروبلاست. هادو كلهم كيتسموا يعني عندنا جوج انواع. كاين جوج انواع ديال لي تيسي كونجونكتيف، كاين لي زيليمون سيلولير و لي زيليمون فيبر. لي زيليمون فيبر كما قلت لكم بحال لي فيبروكتين، كولاجين، لامينين، بروتوغليكان اكسيتيرا. هذه واحد الشيما ديال واحد هذا لا ممبران سيلولير، هذا السيتوبلازم. لي زيليمون سيلولير بحال الماستوسيت كي قلت لكم، الماكروفاج عندنا عندهم واحد السميه
هما تيتسموه استوسيت جو بونس استوسيت واللي فيبروسيت. شنو اللي مور هاد الديابو هذا؟ فوالا هادو واحد الريزومي اون جينيرال على لي تيسي فوندامونطو يعني البرينسيبال. نبداو بلي تيسي ايبيثيليال. لي تيسي ايبيثيليال الدور ديالها باين، بروتيج لا سيرفاس دو لورغانيزم يعني لا بو. الدور ديال لا بو الجلد هو كيحمينا من الميليو اكستيريور يعني الميليو الخارجي او الوسط الخارجي. ليكزامبل ليبيديرم كما قلنا، ميكوز هو المخاط اللي اللي تيكون في الانف يعني كيحمينا عاوتاني حتى هو. لي غلوند هما اللي كيسيكريتيو لينا مثلا لي سيور ساليفير، حتى هادو كيحميو الاورغانيزم ديالنا يعني الدور ديالهم بروتيج. عاوتاني ترونسبور، réabsorption, sécrétion, excrétion de substances, etc. دوزو لي تيسي كونجونكتيف. الدور ديالها هادي هي الميزون كونتاكت دي ستركتور دو لورغانيزم يعني كتربط لينا لي ستركتور ديال لورغانيزم. بحال كتقول مثلا كيقولنا قبيله لي سيلول ايبيثيليال كتغيبوز على واحد الممغان بازال وتحته كاين تحته لي تيسي كونجونكتيف يعني هنا كاين واحد الكونتاكت دي ستركتور دو لورغانيزم. ليكزامبل دون لورغانيزم كاين الكارتيلاج كنظن هو داك اللي كيتسمى شو سميتو كاع بالعربيه، الغضروف لوس. العظام حتى هما لا تيسي كونجونكتيف كيقدموا لينا لو سوتيان الدعم، كيخليوش الجسم مرخي. طوندون هما دوك اللي تيكونوا هنا في العصب، دوك في الرجلين ما عرفتش سميتهم بالعربيه. لي تيسي اديبو الخلايا الدهنيه حتى هما اللي تعتبروا من لي تيسي كونجونكتيف. لو سون حتى هو كيتعتبر من لي تيسي كونجونكتيف. لو سون كيدير حنا عارفين كيدير الدور ديالو هو ترونسبور ديال نيوتريمون، ترونسبور ديال الاكسجين اكسيتيرا. لي تيسي مسكولار الغول ديالها هي الموفمون دو كور. حنا عارفين ان الدور ديال العضلات شنو هو الموفمون الحركه. حتى في الانتستان غريل في المعي الدقيق يعني شنو هو الدور ديالو؟ الدور ديالو هو الحركه ديال الماكله، الاكل اللي كناكلو. التيرموجينيز هي البرودكسيون دو شالور في الاورغانيزم. من تيكون البرد مثلا الواحد تيبقى يترعد باش تيبرودوي لينا ماشي لينيرجي انما الشالور. الميسكل سكوليتيك كما شفنا اللي هي ميسكل ستريي. لو كور فاسكولار باروا فاسكولار كما شفنا في الانتستان غريل في لي زورغان كرو. لي تيسو نيرفو راه الدور ديالها حنا عارفينو ديجا كنا شفناه. ريكوي يعني كيستقبل، تريتمون كيعالج، ستوك اي لونفوا دي زانفورماسيون يعني كيستقبل لي زانفورماسيون كيتريتيهم كيستوكيهم كيعاود يرسل الرساله او المعلومات. الكوموند دي فونكسيون دو لورغانيزم يعني هو اللي كيتحكم في الفونكسيون دو لورغانيزم. عندنا السيرفو اكزامبل، سيرفو راه هو تيسي نيرفو. دماغ هو نسيج نيرفو عصبي. لو مويل سبينال اللي هو مويل بينير. لو نيرف الاعصاب حتى هما راه تيسي نيرفو. البيريفيريك et les organes de sens هادو كاملين كيتسماو لي تيسي نيرفو. الوغ جيسبر نتمنى ان شاء الله نكون فدت واحد شويه و ميرسي بور فوتر اتونسيون. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا جيم وتابوناو معنا ان شاء الله في مزيد من الفيديوهات وان شاء الله يكون الخير من القدام. في امان الله.